الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين، أما بعد. أساتذتي البررة وأحبائي وإخواني المبجلين في هذه الجلسة الاستقبالية الترحيبية لضيف مكرم الذي تشرف من أرض بطنة والذي صنف هذا الكتاب الذي بين أيدينا. أيها المستمعون الكرام وإخواني وطلاب جامعة خلفاء الراشدين، إن هذا المسجد يشتمل على عدة مصنفين. هناك المصنف الأول الذي يقوم بالتدريس في هذه الدار، الأستاذ المفتي حبيب القاسمي حفظه الله ورعاه، وكذلك الأستاذ زبير إن شاء الله سيقدم عن قريب كتابه القيم في اللغة الإنجليزية، والذي يرشد الطلاب في مجال اللغة الإنجليزية إن شاء الله عن قريب. والمصنف الثالث والمصنف الكبير الذي صنف وضبط يراعوه كثيرا من الكتب وكثيرا من المجلات، وفي مقدمة هذه الكتب هذا الكتاب المسمى بآسان إسلامي عقائد مدلل سوال وجواب كيروشني. لعلكم تعلمون وإنكم تعلمون السيرة النبوية حينما توفي النبي صلى الله عليه وسلم وانتقل من هذه الدنيا الفانية إلى الدنيا الباقية، وتمكن سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه من الخلافة. كثير من الناس إنهم قد أنكروا الإسلام، إنهم قد امتنعوا عن أداء الزكاة، فقال سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه مدبيا مجلجلا: أينقص الدين وأنا حي؟ أينقص الدين وأنا حي؟ لماذا قال سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه هذه الجملة؟ لماذا قال؟ هذه جملة تاريخية. نعم، لأن الناس إنهم قد ينحرفون عن العقيدة الإسلامية التي جاء النبي صلى الله عليه وسلم بها من الله سبحانه وتعالى. وفي مثل هذه البيئة الشريرة، في مثل هذه البيئة القبيحة، في مثل هذه البيئة السيئة، نحن نواجه الأيام الشديدة، الأيام المريرة. الأعداء إنهم يريدون استئصال جذور الإسلام، ففي مثل هذه البيئة هذا الكتاب إن شاء الله سيعامل على تمهيد طرق الدعوة الإسلامية. إن هذا الكتاب الشيخ الأستاذ المفتي ذكر في هذا الكتاب 40 عقيدة. نعم، العقيدة التي تتعلق بالتعريف، عقيدة التي تتعلق بأركان الإسلام، وكذلك بالله سبحانه وتعالى وصفاته والأنبياء والنبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك إنه ذكر في هذا الكتاب الفتنة الدجالية والفتنة القادمية والفتنة الشكيلية وفتنة ظاهرشاهي وكثيرا من الفتن. وهناك كثير من الناس الذين ينكرون جهنم وينكرون الجنة وينكرون عذاب القبر، فهذا الكتاب يرد على هؤلاء على هذه الفتنة السيئة وعلى هؤلاء الرجال الذين يقولون على الإسلام ما لا يعلمون ردا شديدا. وعليكم أيها المستمعون الكرام وأيها الطلاب لهذه الجامعة القيمة، وإنني ألتمس هؤلاء الأساتذة البارعين الممتازين المتفوقين في هذه الجامعة الآن إنهم جالسون، إنني أيضا ألتمس منهم أن يقرروا هذا الكتاب في مقرراتهم الدراسية. الله سبحانه وتعالى يزيدكم ويزيد الأستاذ المؤلف لهذا الكتاب المفتي محمد أسعد القاسمي وزاده علما وعمرا. جزاكم الله.